Smile. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. الو امدوكلينو اوكي انا قبل وافلت تقل التليفون ولا التليفون لا صاحبي ماشي راه لو ما موكو انا سيكاش حاجة نو بلاد ما يسمونا كايونس يفتو سما روسيا هاكونين غين. السلام عليكم ايت ما ديستما مرحبا بكم في ماسل الفيديوهات وريكال فلوغ، ولكن إيكا ايبيزود تسنات الو صاحبي قامت ديتا ايتما باش نبارك ان شاء الله يبدو كاينو لي يوتيوبرز ولا كوني ايتما مبارك واشيركم عيد فطر مبارك احتنا ربي غادي شي تليفون باش تتصل سماسي بدوكال نبدو ان شاء الله لما سنتاك مع كريم جبران احتنا ربي بقى ما ديتا ايتما ديستما يعني ان شاء الله. السلام السلام عليكم ملك ديك مات كريم مرحبا الله يبارك فيك الله يعطيك الخير الى ديك الساطوس اهلا في ساطوس كيف الحال؟ واخيرا ça va كلشي مزيان اخويا الحمد لله ماكي كلشي بخير صح لاباس الله يحفظك اسيدي بارك الله فيك الله يبارك فيك مات كريم واش كاين باش هذا كاين واش راكم مبروك مبروك عيدك اياك صباح ربي بارك الله فيك الله يعطيك الخير شكرا بزاف علينا وعليك اسيدي وعلى العائلة ديالك الله يحفظك بارك الله الله يبارك فيك شكرا بزاف. يعني المعلومة تفهمهاش المغربي في روسيا ما ايوا ولا في روسيا تقايت لا في غير اللي نتصور تحمس من روسيا وكانت قالت لي انا مغربي اللي فهمت زعما باش يشجع المنتخب الوطني وكان فاهم توقعوا العراقيل الحوادث زعما في الاطار اللي كان كوميدي قلت المغامرات قلت ملي كانت الدراما قلت ملي كانت الرومانسية الناس ما خشي رومانسية ضروري يا ضروري ضروري. كريم شكرا بزاف بارك الله فيك اكثر حربي يلا بارك الله فيك شكرا بزاف الله يعطيك الحال تاك ما تستاهل لا عليك ايتما بلاد ما يسمونا كايونس يفتو سما روسيا هاكونين غين مقرح مثل المطار. We were lovers for the first time, running on the red lights. The middle finger was a peace sign, yeah. سامحتي إساكا ديمون الصح ولكن vraiment كونوا فيه كالفرصة كون ديما راه مشكل. أتمنى المنتخب المغربي إن شاء الله ينتصر باش راح يفرح إن شاء الله حماس روسيا بالتوفيق إحسن ربي تحياتي لكم. السلام عليكم تاك مات خالد ملي كتقيد؟ لا ملي كتقيد السطوس بخير لاباس دارك غادي تحكي احوالك ياك بعدا كلشي بخير الحمد لله تستاهل هذا ما كاين كلشي مزيان مبروك العواشر بعدا غادي غاني تدرايتيني كيحفظ ربي بارك الله فيك وعطاك بسطوس باش هذاك ينيح مبروك واشترك مبروك عيدك ان شاء الله تكون على خير سيدنا ربي الله يبارك فيك اكمانو كيحفظ ربي يرتيك ويدخل الفيديو اييه صح كودي السطوس كيحفظ ربي الله يعطيك الخير وتستاهل سالك سانكير هو ولك وليدي ياك بعدا رفنا دي تخفيت عندك كلا كدا السطوس كيحفظ ربي يلا الله يحوك عيونك الله يبارك فيك دوشت كدا الله يعاون ربي ياك ياك ولدي هكا يحفظ ربي الله يعطيك الخير تلميذ كبيرة باله يلا تهلا شكرا بزاف بارك الله عليك هكا يحفظ ربي سلام الله الله العز. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هاي كتقيت عثمان وفاء كلشي بخير الحمد لله بارك فيك بخير الحمد لله بخير انا كي الحمد لله بارك فيك سعد الله يبارك فيك بخير الحمد لله بارك فيك الله عيد يسلمك ميلاد مباركي زورتيني نعم زورتيني مبارك وعيشك ايوا تبريت واش كاين باش هذا منيع واش راكم مبروكه سلامات الخير ان شاء الله ربي تنمير نكثر بزاف يعطيك الخير ولا كني العيد نونا مباركي حتى ربي الفرح تمرت تسيد كل يوم يفول كيف ان شاء الله يحسن ربي تبارك الله على ما الله يحفظك الله يعطيك الخير كيحفظ ربكم كيحفظ ربكم الله يحفظك. ايوا ما انا بغيت بديت بغيت نجرب وتقرب يحسن ربي قرب ياك يا حسين قرب خير ما كيجري العيد يحسن ربي راه الجديد ان شاء الله تبارك الله على تبارك الله عليك كيحفظ ربي شكرا بزاف نسيو لنا الخير الله يبارك فيك. بارك الله فيك، تحياتي. السلام عليكم تاغمات عمر. عليكم السلام باس هاني. الحمد لله تاغمات عمر، ما كاين مزيان صح لاباس؟ ايه مي زعما هاد اللي حتى انت ولا تقامر جو الساطوس. ما تنغبر هذا صاحبي لاحق. تسندوك انا الساطوس ما الا الباك اخويا. oui يا صاحبي الباك ان شاء الله سكالا نوتي مومين يستكيني لاندو غينز يحتينا ربي. تاغمات عمر واش كيباش هذاكيني واش مبروك عيدك ان شاء الله صباح الصحة لينا يحتينا ربي كي ولا توجهك ان شاء الله. الله يبارك فيك اود اخويا ياسين ولا ساطوس بحال ولا 60 ولا 70. الله يبارك فيك خويا، شكرا لك بزاف، كيحفظ ربي عواشرك مبروك عشان انت، والله يدخلو عليك بالصحة والسلامة. الله يبارك فيك هذاك عمر، شكرا بزاف لا ديك الخير تنوير. كيوفق ربي تاكيها غالي تسالات حتى غير تاكيها زغبرت بزاف. oui هذاك عمر ان شاء الله ولا بلا على خير، حيت راسد فولكيلوخ من ناحية اليوتيوب تنتغبر فلوس بارا، ولكن c'est bien dommage الدري ما يديرش كاف ما علاش تكون الريح كاع غير التقمر هاتي راسد فولكيلوخ ان شاء الله. يلا تاكمات عمر تبارك الله فلاك عواشركم مبروكه اكين غير اكراوس ان شاء الله. يحفظ ربي، شكرا لك بزاف. في شده تصنع الابطال الرسول فولكيلوخ هيك تحياتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مازال لك والو كلشي بخير؟ الحمد لله. صح لاباس؟ والله en forme. لا هذيك الاخرى ولا الصبر الله يحفظك. جيج يا هنا واد. الحمد لله تقبل الصبر الله يحفظك. الا كرا الجديد. واه يميك. ويلي. واش كاين واش هذا كاينيه؟ عواشركم مبروك عيدك ان شاء الله بالصحة والسلامة. الله يبارك فيك. الله يعطيك الخير. الله يحفظك علينا وعليك. الله يحفظك. ماشي لا كريم انتي؟ الا ويلي. او زريد السبعة. صافي غير هادي ديال رمضان ما كاين غير كريم كلي. oui. سمعت تفكرت يلاه انا كنت في روسيا، يلاه كنت في روسيا في الدرون اللي. اما الفلوس؟ امزين كحت قاعد نفري. ادينا وين دريت؟ انا لا فاهم. جيتو كان؟ الحمد لله على الساعة الله يعطيك الخير. تسلم في les fans. ورا بابا. هكاك. وزاكي كلشي مزيان؟ بخير. صح لاباس؟ تنا الوقت السطس هكا يحضر بعيد مبارك. الله يبارك فيك اكمل الله يحفظك. واش كيفاش هذاك كاين عواشرك مبروك اكمل بالصحة والسلامة. الله يحفظك ليا اخويا ساطوس. الله يعطيك الخير اكمل الياس تبارك الله في الله. راك غادي مزيان تبارك الله عليك. شكرا. الله يوفقك. الله يحفظك تبارك الله عليك بالسلامة. يا سلام. يا. ايوا كازابلانكا ايوا. تعداد عليا. الله تبارك الله عليكم. يلا تبارك الله عليك الله يحفظك. ياك غينا بسلامة. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. مالك لقيتك مولاي عزيز كلشي مزيان؟ والله الحمد لله. كيف التعواد؟ لا الحمد لله باكي بخير. متى الغبور؟ غبرت كيري غبر. ياك بعدا. غبرت كلشي لا يوتيوب لا. الوقت وحق الله العظيم ال stage على المسائل كلشي. تمات عزيز واش كاين باش هذا كاينيه؟ عواشركم مبروك عيدك بالصحة والسلامة ان شاء الله. الله يحفظك اودي ياسين. الله يعطيك الخير تمات عزيز تبارك الله فيك. ايوا الله الجديد ولا شتا؟ والو. من ناحية البودكاست اللي سيدني تدخل ديال تسكر. ايه لا البودكاست يقرب يطلع. سير على الله نقل سيك ان شاء الله. الله يحفظك اودي ياسين. الله يحفظك. يلا بسلامة عليك تنظري ان شاء الله. تبارك الله عليك. الله يعطيك الخير الله يحفظك. يلا تبارك الله عليك بسلامة. الله السلام. الله يحفظك. لا ودي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ملي كنت كلشي بخير؟ تفضل ثاني الله يحفظك. الحمد لله تستاهل ما كاين كلشي مزيان. والله لا ريم ما كاين كلشي بخير. كلشي بخير الحمد لله ما كاين كلشي مزيان صح لاباس. هكا هذا الضوء ياسين عواشرك مبروكه. انت ما عزيز واش كاين باش هذا كايني؟ عواشركم مبروك عيدك صح لينا ان شاء الله. الله يبارك لك ودي ياسين عليا وعليك ان شاء الله. نتمنى نكونوا بصحة والسلامة وطول العمر. غادي لياسا. زريتي. السلام عليكم داك ما الياس. ما كنت الصوت. والله بخير. ولا حكا ولدي لا. وحق الله لا الوقت والله العظيم. اييه واش مبروك بعدا. الله يبارك فيك. غني تاش كيفاش هذا وليني عواشركم مبروك عيدكم. الله يحفظك اودي اخويا اللي حق كنسلا ديال فضلان. والله العظيم ما سلام والله. كيحفظ ربي ودي. تبارك الله فيك. الله يحفظك. يلا انا الجديد. واه يقرب نيت صويره. ايه حتى الله ال festival. وراه تشركي الصويره. اشنو 21؟ ايه. والله وداك ما لو كيكس بحال غير 16 دراري لا. ايه هو ما لازم. نكي توم غير الوقت. هي ما لازم. اما وركو صراحة. تسلفت. ان شاء الله لا صبر. وهي انا بقيت انا وصلت ما لا تقام سير على الله. يلا على مولانا. عليك الخير، مبروك عيدك. يلا يسمع بارك الله فلاتون، ونتمناه عيد فطر مبارك ان شاء الله. مبارك عواشركم، تحياتي جميع لي شين دوكا غادي ندير في محمد في description. بارك الله فلاتون غير كليب دار ديتون ساطوس راسو فوق الوقت ان شاء الله. السلام عليكم.